الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ولا تجعلنا من الغافلين. آمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. या मोहम्मद मुस्तफा, या मोहम्मद मुस्तफा, या मोहम्मद मुस्तफा। इसके नबी और जिक्र खुदा, इसके नबी और जिक्र खुदा जिंदाबाद, जिंदाबाद, जिंदाबाद।